خالص. من اجل هالشيء هذا يعني مشان نضبط البلد. تحديات هو نفس الرفيق الثلاث تفخير في تفجير بالبلد، هذا اللي شرعه تدانيات. Raqqa is currently under control of the Syrian Democratic Forces, the SDF, a US-backed coalition of fighters made up largely of the Kurdish militia, the YPG. Their internal security forces, the Asaish, are still battling ISIS in the form of sleeper cells. So right now we're here in Raqqa, the former ISIS capital here in Syria. 2 years ago, 80% of the city was destroyed when the SDF and US forces took it back from ISIS. Now that the frontline fighting has stopped and ISIS have lost their territory, they have resorted to guerrilla tactics. So there are sleeper cells everywhere. The SDF are constantly finding IEDs. Now we're with the Asaish. These are all Arabs from the local area working with the SDF to try and keep the city safe. We're going to go and patrol and find out how they can try and stop ISIS coming back here, basically. So firstly, I want to know, what's your role here? What job are you doing here in Raqqa now? هو من داخل احنا دوريات لما نفتح البلد وهواجس المشكلة اللي نتدخل بيها بس بدنا نعمل البلد يعني هذا اللي شرعنا تدانيات. What are the biggest challenges you're facing trying to keep the security? Because obviously it's still quite a dangerous place. تقريبا أكبر شيء يعني هالأمور اللي تصير بالبلد بعد ما يصير في تفخير في تفجير بالبلد. احنا عم نكتب دوريات على مدار 24 ساعة يعني بدون توقف خالص من اجل هالشيء هذا يعني مشان نضبط البلد مشان يعني انه ما تتكرر الحوادث هاي يعني. تحديات هو نفس الرفيق الثلاث هي الخلايا اللي عم بتفوت عم تغلغل بين المدنيين. هاي عم تسوي علينا شوي صعوبة عشان نميز بين المدنيين وبين بالنسبة للخلايا النايمة، الخلايا النايمة تعد تجينا أضراب الخارجية. منه ديري منه من برات البلد يعني ابن البلد ما قام يسوي شيء. يعني بتراب المصاري قام يسوي الشيء هذا. طيب شلون؟ بترى يعني أقله $100 يزرع عبوة اللي يضرر أكبر قوة عسكرية. How do you feel about the fact, you're working with the SDF, which is mostly run by YPG Kurds? How do you feel about that? الشيء هذا ما بيفرق ليش؟ لأنه قضيتنا قضية واحدة. قضيتنا أول شيء هو دحر الإرهاب. الحمد لله مشي حالنا. اليوم أي من كان، إن كان أنت أجنبي أو عربي أو كردي أو سرياني، بما أنك ماشي بطريق واحد فهو خلص يعني أنت وياه ماشيين على الموت. فالصاروخ اللي عم يجي أو العبوة الناس اللي عم تتفجر بينا بالشارع ما عم تميز بين كردي أو مسيحي أو أجنبي. كراد كثير ماتوا، عرب كثير ماتوا. رفاقنا من حلب، من الدير، من تل أبيض، من الأفرين، كل هاي اجوا على الرقة وماتوا هون. فيوم بيموت ما بفرق راح أقول هذا كردي وهذا عربي وهذا مسيحي، لا. قضيتنا جايين قضية واحدة. Can you tell me what it was like living in Raqqa when ISIS were in control? أول شغلة الحياة كانت مأساوية. أنت تحت عايش تحت حكم إرهابي، صنف إرهابي على العالم كله. يعني تستنى الفرصة اللي تجي بس تخلص من الشيء هذا. ما يعني مسكرت من كل النواحي. يعني ما ظل بينك يعني ظلت عندك شغلة يا تصير داعشي يا انه تطلع تشوف حياتك، تطلع برا على تركيا على لبنان على غيره. شيء نبي هو الذبح صار بالشوارع. يعني لو مو صاير هالشيء هذا عندنا وجاي قوات سوريا الديمقراطية مع دعم قوات تحالف تحريرا مدينة الرقة مع الريافة، هذا كان طلع عنا جيل خطير. جيل هو الجيل الصغير اللي شاف بعيونه الذبح، فهذا راح يربع الدم. يعني حتى اول كان بس بعيونهم القصه، حاليا بتشوف الاولاد كلنا شايل كتبه ودفتر وكذا رايح على المدرسه، اول ما كان بمدرسه. والطفل الصغير كان يحط السكين مع طرف ويمشي يذبح ويصلح. حتى في اخوه بين بعض يعني على التلفزيون حتى طلعوا لهم قناه التلفزيون هي للذبح وكذا ولنشر هالشيء هذا الارهابي. اخ كان بده يذبح اخوه من وراء هالشيء اللي عم يشوفه على التلفزيون. يعني مو دولة إسلامية، كانوا إرهاب يعني
كانوا عم يقطعوا راس العالم ويذبحون العالم، كانوا عم يقولوا نحن دولة إسلامية، بس هن كان ما هم دولة إسلامية، هن بس جايين يعني خربوا سوريا. So they've all just jumped off the back of the van. Basically, they drive around and assemble these checkpoints at random just to make sure the city is secure. Because, to be honest, ISIS could be absolutely anywhere here. Like, you know, they're just drifting with the population. With emergency checkpoints like these, the Asaish aim to have a constant but mobile presence on the ground. Even so, in the first 8 months of this year, ISIS claimed 32 sleeper cell attacks in Raqqa, and they claim to have killed 126 people in total. Despite the fact many consider ISIS to be finished in Syria, 2 years after their former stronghold was liberated, their fighters are still launching attacks regularly. With US troops supposedly pulling out of the region soon, it will become harder for groups like the Asaish, with their limited resources, to keep the city of Raqqa stable. So there's a lot of talk now. The Americans are saying we're pulling troops out. There seems to be less support for what's going on here. The coalition don't seem to be as happy to help now. How do you feel about that? What would your message be to the Americans, to the coalition? You know, what do you need here? بشكل مباشر انه صار عندنا دعم تحالف، قدرنا انه نسوي انجاز عالمي، يعني انجاز عالمي هذا ما حدا حسن يسويه بدعم الارهاب، هو اكبر معاقل داعش في مدينه الرقة. وظفناها وخلص مشي الحال. اليوم وبكره وبعد بكره وين من كان احنا جهازنا قواتنا كلها جاهزه. بس هو الرساله للشعب الامريكي انه التحالف انه سويت موضوع الدعم فيكمل للاخير، انه خلص نرجع الاستقرار وبعدين ما في مشكله. يرجع استقرار البلد.